مشاهدينا ومتتبعينا الاوفياء، العقارات الصحراوي، اليوم بحول الله حاولنا ننزلوا هذا الفيديو من جديد لان وقعنا فيه بعض الاخطاء، حاولنا نعالجوهم بحول الله. هاد الشقة اللي جاتنا في R+2 والاطلاله على الجرده كما كتلاحظوا معايا، وقريبه على المسجد ديال الجوامعه بطريق عين الشقف. دائما في عقاراتكم عقارات الصحراوي بفاس. هذا المدخل الرئيسي ديال الشقة، جاتنا بجوج ديال البيوت والصالون زائد المطبخ والحمام. صالون جانا مربع كما كتلاحظ معايا، الصباغه بلاتينيه، الشمس طيلات اليوم. كل طابق فيه جوج ديال الشقق، جاتنا في ال deuxième étage. دائما كنأكد على حذفنا هذا الفيديو الا لبعض الاخطاء، حاولنا نعالجوهم وننزلوه من جديد. الاطلاله ممتازة، موقع جد رائع، قريب على المسجد ديال الجوامعه وعلى المدارس وعلى المواقع اللي تحتاج في اليوم ديالك. خليكم معايا على الفيديو باش نشوفوا الشقة ككل. هذا البيت الاول، نفس الاطلاله للجرده، الصباغه جاتنا بلاتينيه في اللون الابيض كلها، اطلالة ممتازة، الشمس طيلات اليوم. اللي بغى يشوف هذه الشقة في عين المكان يتواصل معنا على النمرة اللي على الفيديو. المطبخ جانا مجلج حتى ال plafond بالتقسيم من الفوق ومن التحت، تقسيم ممتاز. شوف معايا جانا بهذا الرخام جالاكسي الله يبارك في اللون الاسود. هنا يمكن لك installer ال chauffe-eau مع المصبانه ديالك. الثمن ديال هاد الشقة 43 مليون، ثمن مزيان ما فيها شي الدعم. بعض الناس كيسولونا، تنحاولوا نفصلوا داكشي بالتطبيق. هاد الشقة راه ما فيهاش الدعم، هي نقية. هذا البيت الثاني، اطلالة ديالو la cour كيتواجد فيه بلاكار. تيتواجد حمام بال vasque ديالو. ما تنساوش الاشتراك معنا في القناة يوصلكم الجديد دائما في مجال العقار. تنتمنى العرض ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والى شقه جديدة وفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.